السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في هذه النشرة الجوية المفصلة الخاصة بأحوال الطقس في الجزائر. وفقا للتوقعات الخاصة بالأيام القادمة، من المرتقب بإذن الله أن تشهد الجزائر تغيرات في الحالة الجوية مع سحب ممطرة على الولايات الشرقية خلال الأسبوع المقبل، مصحوبة بانخفاض في درجات الحرارة. كتلة هوائية باردة يتوقع أن تكون حاضرة بقوة خلال نهاية شهر ديسمبر وبداية عام 2025، إلا أن هذه التوقعات لا تزال بعيدة وقد تتغير سريعا، فالعلم لله وحده. بداية من الأسبوع المقبل يتوقع انخفاض ملحوظ في درجات الحرارة على الولايات الوسطى، الشمالية الغربية والشرقية بإذن الله. كما نلاحظ أمطار محلية قوية مرتقبة في الولايات الشرقية، خاصة في سوق أهراس، عنابة، سكيكدة، قسنطينة، سطيف، برج بوعريريج، وكذلك في العاصمة. نحن في متابعة ورصد مستمر لأحدث التطورات المتعلقة بالحالة الجوية المرتقبة في الجزائر، وسنوافيكم بجديدها في نشراتنا القادمة. المرجو من المتابعين والمتابعات الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا ليصلكم كل جديد. نلتقي في نشرة قادمة بإذن الله.